السلام عليكم ومرحبا بكم. انا احلام من قناة حلومه تيفي بنت الصحراء. طبق اليوم تاعنا الملوخية البسكريه. كما راكم تشوفوا راح نحضر معكم ملوخية الله الله. كما راكم تشوفوا هنايا هاي ليكم، نخليكم مع الوصفة. هيا معنا المقادير. بسم الله فتح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. اليوم راح ندير لكم وصفة بزاف بزاف، يعني ناس كامل تحبها وكاين اللي ما يحبهاش. راح ندير لكم ملوخية كما راكم تشوفوا هنا. نبداو على بركة الله. عندنا اللحم هنايا، عندنا اللحم مقصص، يعني قطعناه طرف صغار صغار. عندنا bien sûr ملح ما يخطيناش، عندنا كمون اخضر، وعندنا راس حانوت، وعندنا فلفل حار. عندنا هنايا عندي مغرف طماطم مصبره، مغرف طماطم حب، عندنا راس بصله صغير، وعندنا زوج سنات ثوم، عندنا زيت، وعندنا السكر. نبداو على بركة الله. البنات شنو راح نجيبو؟ راح نستخدم انايا الفواحه هذه، نستخدم ملوخية تاع الفواحه. واش راح نديرو البنات؟ اذا بغيتو تنجح لكم الملوخية تاعكم اش ديروا؟ نروح هنايا نجيب كاسرونه. شنو راح ندير البنات فيها؟ نروح ندير الملوخية نتاعي، ندير فيها ديك كاسرونه، ندير فيها شي سكر، وندير الملوخية هنا كما راكم تشوفوا هنا. هكذا البنات. شنو نروح ندير لها؟ نروح ندير لها شوية زيت، شوية زيت هكا. ونحرك هذيك الملوخية تاعنا. هاي ليكم ندير الملوخية، ندير فيها شوية زيت، نحركها، وندير فيها شوية سكر كما قلت لكم باش تنجح لكم. لازم يعود الخليط متجانس هكذا. العفو. هاي ليكم البنات بعد ما عادنا الخليط متجانس كما راكم تشوفوا هنا. نمسحوا هاد البنات. شنو راح نجيبو؟ راح نجيب الكاس اللي راح نطيبو فيها الملوخية bien sûr. شنو ندير فيها البنات؟ اول حاجة البنات باش ندير هنا كما راكم تشوفوا، ندير الطماطم وبصل وثوم، نديرو هنا هكذا. بنات شنو نروح ندير؟ نروح نجيب فلفل حار كما راكم تشوفوا، نجيب فلفل حار تاعنا. هاي ليكم البنات، ندير مغرفه صغيرة كيما هكا تاع فلفل حار هكذا، وندير مغرفه صغيرة تاع راس حانوت. هاي ليكم، وندير ملح حسب الرغبة، الملح تاعكم كيما تحبوا نتوما. هاي ليكم، وندير مغرفه صغيرة تاع كمون اخضر. هاي لكم البنات، نجيب الفلفل الاسود نتاعنا، فلفل اكحل، وندير ثاني نص مغرفه فلفل اكحل هكا البنات. وروح نجيب السمن نتاعي، هاوليكم السمن. راح نستخدم ملعقة اكل من السمن. نجمو ديروا زيت، نجمو ديروا زبدة، كل واحد وش يدير. هاي ليكم. البنات نحطوها تتقلى على نار، هاي ليكم البنات. نحطوا القدرة نتاعنا تتقلى على نار قليله. البنات هاي ليكم بعد ما تقلت لنا واش نروح نديرو البنات، نروح نجيب هذاك اللحم نتاعي. هاو ليكم. نزيد نقليه مع ذوك المكونات هكذا. هاي لكم البنات بعد ما تقلى اللحم تاعنا واش نروح نديرو البنات، نروحو نجيبو الزيت نتاعنا. قبيلاتي درنا السمن، دوكا نديرو الزيت، نديرو ملعقة كيما هاك تاع زيت. هاي لكم البنات. من بعد البنات شنو نروحو نديرو، نروح نجيب الملوخية تاعي هذيك اللي درتها في الزيت والسكر، نروح نضيفها. هاي ليكم الملوخية، هاي ليكم، نروح نضيفها هنا. هاي ليكم البنات بعد ما ضفت الملوخية هذيك نحركها هكا. البنات شنو نروح ندير، نروح نجيب الماء نتاعي تقريبا هكا تاع ماء. هاي ليكم. وخلوها على نار قليله ونقعدوا نحركوا فيها حتى تبدا تخثار. هاي ليكم البنات بعد ما لحت لها الماء نتاعنا نخلوها هكا، نخلوها على نار قليله حتى تخثر لنا، تعود تتبقبق، هذيك الساعة نحوها. البنات هاي ليكم الملوخية نتاعنا بعد ما تهز الغلوه، كيما بعد ما تهز الغليه العفو لوحوا لها الفلفله. هاي ليكم. هاي ليكم البنات بعد ما طابت الملوخية نتاعنا كيما راكم تشوفوا هنايا، الله الله، نحيها معاكم ونحطها في طبق التقديم. هاي ليكم البنات، راح نجيبو طبق تقديم باش نحطو الملوخية تاعنا. بسم الله يا ربي. هكذا هاي ليكم البنات. بسم الله يا ربي. نوريكم الملوخية تاعنا. هاي ليكم البنات الطبق نتاعنا تاع الملوخية كيما راكم تشوفوا هنا. هاي ليكم البنات، وصلنا لاخر فيديو. ما عليا غير نقول لكم ديروا لي اشتراك وجام وفعلوا الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. هاي لكم الملوخية تاعنا. نحبكم، bye bye، ciao ciao.